1000 مرة. نعم. Bonjour monsieur، فاتورة الكهرباء. صرنا شهر دافعين الكهرباء، شو؟ هلا ضروري يعني تدقوا الجرس شي 1000 مرة وتفيقونا من نص دين الصبح؟ ما كان فيك تترك الورقة تحت الباب؟ مسيو أنا بس عم بعمل شغلة. يعطيك العافية، الله معك. ما لقوا وحدة أبشع من هيدي يبعتوا لنا إياها عند الصبح؟ هيك حلو هيدا، ليك شو بيه؟ ما في كهرباء، ما في كهرباء يا حبيبتي. كيف تعبان وضع بالمعاملتين وانا ماني واقف تحت امرين، امير وملاك وسيرتين مش نافع داخل المطربين. يا على هالحالة، شو سادين الطريق؟ معقول؟ بس معقول؟ معقول؟ شو الو خيي، معقول؟ ولو؟ حدا خيي سادد على السيارة، سيارة سوداء GMC لمين؟ ما بتعرف؟ ايه خيي ما بقدر اطلع انا، شو بعمل؟ صار لي ساعة تأخرت على الشغل، معقول هالحكي؟ شو ما بتعرف؟ مين بده يعرف؟ يعطيك العافية، كتر خيرك. اتكل على الله خيي، اي صباح. شو بك يا زلمه هلا فقنا؟ خيي ما في شيء ظابط هالنهار. خير شو في؟ انسى انسى، حضرت الماتش امبارح؟ ريال وبرشلونة؟ ايه حرق ديبك. ميسي ما جول يا زلمة؟ اي خيي جول تخبرنا، يعني انت طول عمرك بتشجع خيي. ليه معصب يا زلمة، شو بك؟ خيي تعال شوف على السيارة سد علينا خيي من الصبح، معقول هذا شو هالعالم خيي؟ اي سيارة؟ هيدي ال GMC مع شوي GMC سودا. هيدي؟ ايه خيي هيدي ايه GMC السودا. شو شبه؟ خيي سد علينا، ما فينا نطلع، ما عندك شغل بدك تطلع على الشغل، ما فينا نطلع على الشغل خيي، سد صار لها ساعة ناطر، ما في كيف بدنا نطلع؟ هلا سيارتي هي. دقيقة، هاي GMC السودا سيارتك؟ ايه خيي طلعت شوي وهلا راجع سيارتي. هلا هاي دقيقة، هاي GMC السودا سيارتك؟ ايه خيي طلعت شوي وهلا راجع سيارتي. هلا هيدي ال GMC السودا هيدي اللي مصفوفة هون لك السيارة؟ يا خيي خيي صار لي ساعة ساعة ساعة، صار لي ساعة ناطر هون وهي السيارة إلك، بدي أعرف أطلع. خلينا نروق أعصابنا، نروح نشرب فنجان قهوة. خيي شو أنت بتقول لي فنجان قهوة؟ خيي شيل السيارة دخيلك. خيي عم بقول لك تأخرت خيي، دخيلك روح شيل السيارة خلينا نمشي يلا. ابو هالبلد. هذا اللي كان بعد ناقص. Thank you.